لما أنت تحب شخص أو توصف له شعورك، لما تصفصف الحكي يمكن حكي ما يكون على قد أنت تحب هذا الشخص أو توصف اللي بداخلك. مرات الحكي تقول أنا ما أعرف أعبر هذا الشخص، لكن تريد أنت تستخلص الخلاصة في اتجاه هذا الشخص، هذا الشخص أنت تحبه أو تحترمه أو بينك وبينه شي حلو. مرات لما أنت تقع بنفس العلاقة أو في منتصفها تقول هذا الشي يخوف أو حلو، ما تدري هو الشعور حلو ولا لا. تبي تستخلص من العلاقة شي واحد، شو هي مسماها أو شنو هي بالضبط. نفس هذا الشعور نفسي أنا لما أحكي عن العتبان. وايد ناس حيل خلوقة، عمري أصلا ما ندمت على أي شخص أنا صدقته هو من العتبان. ناس وايد محترمة، ناس تنحط على الراس، ناس اللي ما أنا أحكي بيها من اليوم إلى بكرة ما راح أوصف شكثر هم ناس زينة تنحط على الراس. ما راح أوفي بحقها الناس، لأن أصلا حرام لما إحنا نتحكي عن شخص وما نكمل أو نكتب نهاية زينة تجاه هذا الشخص. ناس حيل جميلة، ناس بسيطة، ناس راقية بالتعامل، ناس عندها ذوق، ناس أخلاقها وايد عالية، ناس نفسهم طيبة. لما أنت تحكي معاهم ما تحس إن بيهم غرور أو شيء إنه يدل إنهم متكبرين أو إن ناس ما تتعاشر. أنا ما راح أسوي عنصرية بين القبائل وأقول أنا فضلت هاي القبيلة على هاي القبيلة، لكن أنا اللي قاعد أنا أشوفه بالناس دول ناس وايد محترمين، ناس خلوقين، ناس جد يستاهلون إن إحنا نحترمهم. أوجه حكي لصاحبتي وجدان العتيبي، لصاحبي شاد العتيبي، هم دول ناس جدا خلوقين طيبين. كل العتبان يستاهلون حكي حلو. مثل ما قلت في البداية أنا ما أقدر أوفي لهالناس الحلوة الطيبة، والله يحفظهم ويرزقهم الجنة ويرزقهم على قد هم ناس جميلة بسيطين راقين بالتعامل. الله يحفظهم ويحفظ كل المؤمنين والمؤمنات، يرزقهم الجنة ويرزقنا، يرزقهم رضا الرب يا ربي، يديم السعادة على قلوبهم. وما أقدر يعني أعبر أو أوفي أكثر من كذي، لأن أنا أصلا ما قدرت أعبر أو ألقى حكي مناسب إلهم. بس هم جد ناس يعني ما أعرف كيف أوصفهم، لكن ناس راقية جد. عمري يعني أول أقابل ناس كذي على قول أفكر فيه من العجبان، لكن هالشي ما خلاني إنه أخذ من كل القبائل فكرة سيئة، لكن جدهم ناس حلوة طيبة. وأتمنى كل القبائل تكون كذي والله يعني، والله يحفظهم، يحفظ كل